فاتن حبيبي يلا صار لازم ياكل تاعي زري. انت ليش لهلا ما رحت على دكانك؟ ما بتعرف الله يجير بدلك شو علقتي تعال ليش ها شو هذا؟ والله احمد اخذك كثير ما بتسوي لك الاكل قبل ما نروح على الشغل. لك صباحك اسود مثل وشك لكن لك شو القصة لك حبيبتي شو القصة؟ لك عمي هل ريشك ليكون لا تكوني قالشة ها؟ بعدين ما رزتك لا انا هكلا انا همي انتي انا حكيت مع والدي مبارح على التليفون قلت له افتح بجوز انا ما اجي لانه بلا احمد اخذت اختي. لا حبيبي ما حذرت انت تأخرت لانك مبارح كنت عم تلعب شدة مع اولاد ادو. لا والله يا حبيبتي ما تأخرت يا فاتي بس انا شو قلت لحالي خلي والدي يقعد بالمحل لحاله ويتعلم بتدرب مشان طلتي بلا طلت إيه؟ لك اخ لك انا متجوزه زلمه ولا متجوزه اهبل اخ خلص طالما ما طلبتيني فريش والله ما بقى افتح تمي رح املص الكيش تفضل تفضلي يا خانوم تفضلي يا ليدي بيب مرجوعكم كلكم لعند ابيلا الخطيب ايوه بشوي هيك وقولي يا عيني استعنتيني يا عيني يا عيني يا عيني أهلا وسهلا مرحبا عمي أبو ليلى أهلا وسهلا توبلي الله يرضى عليك يا عربي يا عمي الله يرضى عليك أنت لازم لقية لازم تتلقي عطي قوم شونا يا مقول إدام فصلية والله أحمد أخذ أحمد أخذ أختي ربي حبت مزح هيك هو هذا أوام يا روح جيب قصص أوام الكتير أوام فوتي فوتي ولي عاطف انت شو بصلي لما اشوفها ولي ابو ليلى حاجة تتفتق بقى ابو جانتي بيقتنع منك كتير لك اقنعه يتجوز انا ما عم يأني معي لك شو اعمل بحالي يا جماعة ما عم يرضى بركي بيرضى معك الله يرضى عليك ابو ليلى يعني حرام شوف اولاده قبل ما بعيد الشبك على الحكي شوف بيرضى شيء على الحكي الدنيا ما بتعرف ان شاء الله الله يمد بطول الله هيك يعمرك يا رب شو هي يلا انا لازم امشي لك لا والله طول خد الاغراض او وصلها على البيت او لا لا ما بدي عزبك تعال تعال لسه في عنا مشوارين ثلاثه انت كمان هيك يلا اهلين وسهلين الناس بالناس بالقطة بالنفاق بركش لا تنسي تكتري لي العصاية دغري وصل فيه خبر؟ الله يا الله يا الله اوه شو مقدام فاطمة فتوني ما بدك تنامي لك هلا عني روح الدفس انت شوفني عم تابع مسلسل تركي ما رح روح بدي اقعد ابكي معي الله يوفقك يا هادي انت والجيبه اللي جبت لنا هونيك ما عم بكي من المرة بالله احمد اخذ اختي ربي يوفق طب لك يا اخي شو بدك احسن من هيك والله بيموت فليكي بعت لك عملها شو سودة شو صعب تتكبري علي ايه لو مكانك انا ايه فورا اخدتها برني يا مقطع من قطعها احمر لك يخرب بيتك من حالك شو قاعد عم تصفن بالرايح والجاي انا جايبك لهون لحتى السبب مو لتصفن لك ايش ما قلت لي انه ما في كلام قلت لك معلم امبارح قلت لك امبارح قلت لي بس اليوم ما قلت لي قلت لك لك شلون قلت لي امتى قلت لي قلت لك امبارح لما كنت عم تلطش المره السميني شو العلامه ولا العلامه انه قلت لك انت ما تشوف حالك على المرايه تضرب بشكلك ما بشعر تضرب قول روح احسن ما كوفسك روح يقطع عمرك انت وياها يا سيدي يا محمد صلي زمان ما شفت وحيد وقرن صباحية مباركة يا عريس أهلي أبو ليلى مرحبا أبو ليلى أهلي أبو نادر ملك الطلاب خير ملك الطلاب معلم يقبرني صوب يقبرني كتكوت أنا شو بدك ولا معلم عمول لحالي إمتى جاي رفيقك أبو جانتي شو بدك أبو جانتي
لانه مو ناقصنا اغراض كثير وكلها في المحل. محلي ايش هذا محلي؟ ايه والله محلي انا محلي. ايه دخيل دم الغدار، ليه ما حكيت لا؟ لك 200 متر ما بعد احسنت بشخهم بدك افجانتي تتنزع بالسيارة ووصلك، يخرب بيتك، وصال عند ابو العبد روح جيب. لحظة دخيل الابيض انا، قوام روح انت جيبك، تعال روح يخرب بيتك. رح يجنني يا زلمة. الله يسامحك يا امنير. شو هالمصلحة المعتة اللي حطيتيني فيها؟ لو فاتحين كلها فزرار مو احسننا؟ بالله هذا محل منين؟ ايوه. خلصت هي عليش قلبك. شفنا حساب ام النور قديش اخذت اغراض من عندها. لك لا يا افجانتي شو لك عم تحكي؟ عم ضربنا بحجارك. ام النور امي هي، شو عم تحكي؟ مو بيناتنا، مو بيناتنا. علي الطلاق ما باخذ ولا قرش. خلصنا بقى. لك حلفت بالطلاق. لحظه اهلين وسهلين. اهلين وسهلين، عنا زرار، عنا كلف، عنا كل شيء بري. امري انت شكي بس شو بدي؟ يا افجانتي لك احلى افجانتي والله بالعالم، ان شاء الله بتقبلني واحلام. لك انت شو قصتك انت؟ شلون بتوفي معها؟ امتى رح تحط عقلك براسك هيك وتدير بالك على شغلك بقى؟ لسه ما شلشلي بالنسوان. شوف افجانتي، ولا قلنا الشغله يعني انا مو مفترض اشرح لك، بس انا هذا المحل فاتحه وشايف هالبضاعه كلياتها ماني سائل عليها، هدفي نسائي محط. يعني سوسي هي عندك ما رح تبطل؟ ما روح قلبك بالنسوان. لك شو توسي؟ شو توسي من أقرب العظم؟ يقبرني رب النسوان، في أحلى من نسوان؟ لك النسوان شو بدي إلا؟ الطويلة كأنك قاعد ببسيمة فوق، القصيرة كأنك نازل قاعد بالأبو وعز الشتاء، اللي بتجي هيك مدعبلة شوي دخيل الله، أنا هي دسم كلها دسم، أما بتجيك النحيفة شلموني، عارف شلون النسوان كلياتهم ما عم بحسن بموت عليهم، أنا مفروض يعني مدغوم دغم بالنسوان، عرفت شلون؟ يا ربي يا رب. أهلي أختي مليلة. خروق الله لا يكلك يا أبجنتي، والله أنا جاي شرطة السياحة شو القعدة يا زلمة؟ ميم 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 ميكرين ميفرين مقبلا مدبرا معا كجو المود صخر حطه السيل من عليه. لا ليسقى عهدكم عهد السرور فما كنتم لأرواحنا إلا رايح. مين سمير؟ راء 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 را. ربابة ربة البيت تصب الخل في الزيت. تاء نزلني صحنين انا. تاء ابو ليلى. تاء تمر الليالي كما تحتزي مثل السديم فوق الحياة. لا هذا مو بيت شعر، همسة تخبيص، هذا اسمه تخبيص. ايه؟ لا والله انا بيت شعر ماري حافظه يعني. انا حافظ. طيب بلا شو قلت لي؟ تاء تحنو قتلاه في... لا هذيك نحن. تا تا تأخرت أنا، بدي أمشي خاطركم. وين؟ والله ما بعرف، رايح عندي ما بعرف وين أمين سنة أرهب. تا وأنا كمان بدي أمشي خاطركم. تا شو وين؟ تا بيت شعر. تا أو شلون يعني؟ صباح الخير. وأنت من أهله؟ تيكي تيكي الله وكيلك يا ابو ليلى، اذا كل يوم بيطلع له معي اثنين ثلاثه هيك بدهم يهاجروا كلهم شباب. ليش عم يفضل بلا؟ ما بيخلوا حدا يهاجر. انا قدمت هذيك اليوم فيزا لعند هذا شو اسمه وليدي، هذا السفير اللي تبع السفاره وين بعد دامير، انت طالع على الشعلان فوق فنزويلا. ايه فوق بركن الدين، قدمت له قلت له انه بدنا نسافر على فنزويلا. ايه معلش يا اخي كمان السفارة من الاسفار بحقق احلام. قابلته للسفير. لك انا وصلت للسفير، تعرف شو قال لي السفير؟ شو صاير عليكم؟ ليش هو بدكم تسافروا؟ ما قال لك، قال لي السفير، قال لي اذا بدك تسافر بدك تصلح اسنانه. يصلحهم وسافر. ما بدي انا سافر، كنت عم بسلبها على السفينه. لك يلا يا زلمه شو صار معك؟ لك شو صار معك انت؟ امتى بدك تلعب؟ والله عليك تلعب. قصه صرنا حاجه شو صار الورق كله حتى ما لك عرفان شو تلعب. في ورق، في ورق. يلا كب الورق. انا يلا وليد، يلا طول بالك، طول بالك، قاعد يقول بدي كمل الورق مشان الله. وليد يلا هو روش يلا ليه بسواتي بشو انت يعني بشو بدك تضمن ضمنه قويه؟ اتركوا اخي اتركوا، والله ما توتروا لي اياه، ما توتروا. فوق ال 14 بدك تضمن؟ لحظه اتركوا اتركوا. كم لطش معك احسبه؟ طولوا بالكم، حرام تكون زلمي انت على فكره. ليش هيك؟ لازم تكون ملاك. حبيبي يلا يلا رفرفي
لك يلا يا حبيبي شو لك يا اولى بقى يا زلمه شو معك مقيل الورا لك لا تنزعم شانه لا الله بوس ايدك لك ولا مره بتكمل اللعبه طيب هالك معي احكي شو بدك والله ببطله طول بالك يا زلمه يا عمي يلا رغبات روح لك خلص خيو انا باثنين باثنين ايوه هالمرة انا بدي بطيه شبعك يا زلمه انت ولعبك هذا اللي بيلعب معك انا بطلت معك لا شو صاركم يا شباب عم نلعب روح يا عمنا على اللعبه